السلطات الثلاثة؟ لا ما اعرفش. ايه السلطات الثلاثة؟ مجلس الشورى، مجلس الشعب، مجلس المحل. الداخلية والجيش والشعب. الشعب ايه؟ الجيش والشرطة والشعب. وزارة الدفاع. وايه يعني؟ الجيش والشعب ربنا ينصرنا. الجيش والشعب والداخلية. مجلس الشعب. لا مؤاخذة. جنزوري. زويل. تاني حاجة مجلس الشورى، تالت حاجة المحليات أهم حاجة. السلطة القضائية، السلطة التشريعية، والسلطة التنفيذية. ومجلس امن الدوله. المباحث اللي هم ما نمشي في الشارع تعالى انت رايح فين وجاي منين. والحبيب العدل. السلطة القضائية والتشريعية والتنفيذية. يعني ايه سلطة؟ السلطة هي الجهة اللي بتملك القدرة على التأثير في سلوك الآخرين باستخدام القوة أو العقوبة، زي الأب، وهو الجهة اللي بتعمل لها ألف حساب قبل ما تعمل أي حاجة مش تمام، ولو طالبة معاك قوي تعملها هتستخبى من الجهة دي قبلها. والسلطات الثلاثة تشريعية، تنفيذية، قضائية. أولاً السلطة التشريعية زي مجلس الشعب في مصر، مجلس النواب في لبنان، الكونجرس في أمريكا، البرلمان في فرنسا، أو معمر القذافي في ليبيا. هذا اعتراف. ودورها رقابي تشريعي، بيراقب الحكومة مالياً وإدارياً، سن القوانين الجديدة، وضع الموازنة، التصديق على الحكومة أو نزع الثقة منها، الموافقة على الاتفاقيات الدولية. ثانياً السلطة التنفيذية زي الحكومة في أي بلد في العالم أو معمر القذافي في ليبيا. دورها تنفيذ القوانين وإدارة مرافق الدولة، تمثيل الدولة في العلاقات السياسية. ثالثاً السلطة القضائية بتفصل في النزاعات بين الأفراد والمؤسسات، ولو اتخانقت مع واحد تروح المحكمة، لو اتخانقت مع شركة تروح المحكمة، أما بقى لو اتخانقت مع الحكومة تروح المحكمة. ولو كنت في ليبيا لا تسوي شيء، نحن نساء إرهابية. يعني إيه الفصل بينهم؟ إن كل سلطة تبقى مستقلة في صلاحياتها عن السلطات التانية. يعني مثلا ما ينفعش البرلمان ينزل ينظم المرور، وما ينفعش الحكومة تخترع قانون وتنفذه، ما ينفعش البرلمان أو الحكومة يحكموا على مواطن بالسجن. إيه بقى اللي كان بيحصل أيام مبارك؟ اختيار أعضاء البرلمان كان بيتم تحت إشراف أمن الدولة اللي هو جزء من السلطة التنفيذية، وفي نفس الوقت الوزراء بيبقوا أعضاء في البرلمان اللي مهمته إنه يراقب الحكومة والوزراء. والسلطة القضائية ملهاش سلطة على البرلمان لأنه سيد قراره، ولا ليها سلطة على الحكومة لأن الدولة مش بتنفذ أحكام القضاء. والبرلمان لو طلب وزير يستجوبه الوزير بينفذ. هو ده كان مفهوم الفصل بين السلطات عند مبارك. يعني كل سلطة ملهاش دعوة بالتانية ولا تعرف تقول لها تلت التلاتة كام. حد فاهم حاجة؟